لهم ولا أفئدة وأبصار وأفئدة ولقد مكناكم فيما إن مكناكم فيه وجعلنا لهم سمعا وأبصار وأفئدة ولقد مكناكم فيما إن مكناكم فيه وجعلنا لهم أبصارا وأفئدة وجعلنا لهم سمعا وأبصارا وأفئدة وما أغنى عنهم سمعهم ولا أبصارهم ولا أفئدتهم من شيء إذ كانوا يجحدون بآيات الله يحاق بهم ما كانوا به يستهزئون فلما رأوا عارض مستقبل أوديتهم قالوا هذا عارض ممطرنا بل وما استعجلتم به ريح عذاب عليم تدمر كل شيء بأمرنا فأصبحوا لا يرى إلا مساكنهم كذلك نجزي القوم المجرمين ولقد مكناكم فيما إن مكناكم فيه وجعلنا لهم جعلنا لهم سمعا وأبصارا وأفئدة فيما إن مقضي وجعلنا لهم سمعا وأبصارا ولا أفئدة ولا أبصارا وأفئدة فما أغنى عنهم سمعهم ولا أبصارهم ولا أفئدتهم من شيء إذ كانوا يجحدون بآيات الله يحاق بما كانوا به يستهزئون. कैसे सुन लें أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واذكر أخا إذ أنذر قومه بالأحقاب وقد خلت النذر من بين يدي ومن خلفي ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم قالوا وجئتنا لتأفكنا عن آلهتنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين قال إنما العلم عند الله وأبلغكم ما أرسلت به ولكني أراكم قوما تجهلون قالوا وجئتنا لتأفك. ٹھیک ہے. فلما رأوا عارضا مستقبل أوديتهم قالوا هذا عارض مستقبل أوديتهم قالوا هذا عارض ممطرنا بل وما استعجلتم به ريح عذاب يوم عظيم قالوا تدمر كل شيء بأمر فيها عذاب عليم تدمر كل شيء بأمر ربنا تدمر كل شيء بأمر ربنا تدمر كل شيء بأمر ربها فأصبحوا لا يرى إلا مساكنهم قالوا كذلك نجزي القوم المجرمين قالوا وجئتنا ولقد مكناكم فيما إن مكناكم فيه وجعلنا لهم سمعا ولقد مكناهم فيما إن مكناكم فيه وجعلنا لهم سمعا وأبصارا ولا أفئدة فما أغنى عنهم سمع ولا أبصارهم ولا أفئدتهم من شيء أفئدتهم من شيء إذ كانوا يجحدون بآيات الله يحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. بس یہاں سے ایک رکو جاتی. جی